السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد على قناتنا. أنا من أول الناس، لو أنت مش متابع القناة، لما قلت إن السوري مدرب عالمي، ويعني إيه المشكلة لما يعمل اللي هي خطة جوارديولا ولا مانشستر سيتي؟ إيه المشكلة؟ أنت الزمالك، أنت فريق عالمي صح؟ أنت فريق فيه محترفين، جايب ناس من بره، جايب ناس عربية وناس أفريقية، وعندك لعيبة في منتخب مصر، وعندك ناس بتحترف بره، يعني فريق عالمي. يعني ممكن تطبق خطة مانشستر سيتي. ايه المشكلة؟ كل الناس تلعب في الاعلام ايامها اصل هو بيلعب بخطة مانشستر سيتي، اصل ما تنفعش عندنا اللعيب المصري. يعني ايه ما تنفعش يا جماعة؟ افرض الكرة اتطورت دلوقتي وبتلعب بخطة معينة، وكل المنتخبات متجهة للخطة دي او الاندية متجهة للخطة دي، يعني ايه ما تناسبش اللاعب المصري؟ يعني ما تلس... يعني ممكن افهم لو ما تلاقيه ما تناسبش اللاعب المصري درجة تانية درجة تالتة. احنا بنتكلم في ممتاز، بنتكلم في زمالك، بنتكلم في فرقة عالمية. انا بقول لك اهو، انا اهلاوي، بقول لك يعني بتلعب في بطولات افريقيه وبتلعب في بطولات دوليه. يعني ايه بقى الخطه دي ما تناسبش اللاعب المصري؟ اللاعب المصري، افرض انت واحد احترفت يا عم، انت واحد زملكاوي يا عم، زيزو مثلا راح لعب في مانشستر سيتي، هيقول لك لا ده مش متلاقم عشان الخطه مش عارف ايه. ما ينفعش يا جماعه الكلام ده، ما ينفعش. وكل الناس قاعده بتكرر اللي هو بيتقال، اصل هو بيلعب بخطه مانشستر سيتي، اصل الخمسه مش عاود. ايه المشكله؟ ايه المشكله؟ انت بتلعب كوره، يعني تلعب اي خطه، تنفذ اي خطه المدير الفني بيقولها لك. في مدير فني بيحط لك خطه تمشي عليها، ممكن تاخد ماتش ماتشين ثلاثه بالكتير، وبعد كده خلاص هتاخد عليها. لو انت يعني ما لعبتهاش خالص طول عمرك، يعني انت لعيب محترف، انت فرقه محترفه، انت فرقه منظمه، بتلعب باي خطه تتحط لك. مفيش حاجه اسمها ما تلائمش اللعب المصري يا جماعه، عشان احنا كده بننزل لتحت مش بنتقدم. نركز شويه. والنهارده اهو شايفين ماتش المقاولين اهو، لغايه دلوقتي الزمالك 2-0، وانا بقول لك اهو الزمالك هيجيب وهيجيب وهيجيب اجوان. خطه هجوميه بحته، خطه هجوميه بحته. بس كده. السلام عليكم ورحمه الله. لو مش مشترك بالقناه اشترك. شكرا.